Bon هذا c'est îlot 3، كاين apparemment deux ولا trois bâtiments ما صورناهمش. هذيك لي en face 58، هذه 57، 58، 59، 60، هذه 61، 61 اللي قدامها جبل 61، ودوك اللي وراها c'est 63 وفوقها 62. donc نروحو ليهم. هادي c'est le 63 على حساب l'agent تاع Cosider، parce que مازال ماشي numéroté. 63 وين هو الهربير هذاك الراجل؟ C'est le 62، 63. وهادي c'est le 62. قالوا لي هذا ما صورتهالناش. نسيو ندخلو la cage برك. C'est le rez-de-chaussée. Apparemment l'électricité مخدومة، خصو les compteurs. هادي هنايا مانيش عارف تاعش، إذا تاع تليفون ولا تاع، هادي تاع ضوء الغاز. السلام عليكم. معليش نصوركم، معليش نصور هيا برك. شو تصور؟ انا مثلا الفيسبوك ياك يا ودي الناس نمشي نخدمو. لا لا لا، راه حطها كاع والله غير عجبهم منها. حاجة مشات بيا كان chantier اليوم هذا. الحال ترى تخدم هنا ولا تجي تحوس؟ قول لك، نقول لك حاجة سقسيتك، ترى تخدم ولا تجي تحوس؟ حوس. خلاص حنا نكسب نروح نحوس ولا لا؟ لا انا قبل ما نبداو، قبل ما يسالفوهم كاين عباد شهر ونص ما راحوش يديرهم. C'est vrai. فاهم. صرا الضغط عليكم. ايوا شهر ونص ما الله يعاونكم، الله يعاونكم. اسمح لي نقول لك. هذه c'est l'appartement numéro 3، كاين ظلمة apparemment. هذه فيني هذا الصالون، l'appartement numéro 3، bâtiment 62. هذه الكوزينة، هذه presque finie. ها فيها l'évier cuisine، ها فيها هذاك اللومبا هنايا، هنا ال tuyauterie تاع الغاز والماء وكذا. هنا كاين ضو شوية. ها هادي chambre، هذا البلاكار. هادو les sanitaires. هادي finie تما ال bâtiment 55. هادي chambre وحدة أخرى، بلاكار شباب. هادي الدوش. هادي c'est une autre pièce، شوية ظلمة mais apparemment tout est ok. هنايا وين يجي. شوفاج ولا واسمو. بيبان ملاح شوية. هادي تمد ال côté تاع الدبشي ولا واش يقولوا الطاقة تاعها. mais هادي rez-de-chaussée mais متفوتة شوية على rez-de-chaussée تاع 55. هادي c'est l'appartement numéro 4. لما يدخل واحد الله يعاونكم خويا.